مستحيل، كريستيانو رونالدو راح يلعب بالعراق، كريستيانو راح يجي بالعراق. يا ساتر، باوع، الشرطة العراقي والنصر السعودي مواجهة بدوري ابطال اسيا للنخبة. يا ساتر على هاي المواجهة. ومو بس هاي، اضافة الى هذا نيمار هماتين راح يجي للعراق. نيمار هماتين، نادي الهلال السعودي ونادي الشرطة العراقي. يا ساتر على هاي المواجهات، شنو هاي؟ انت بس تخيلوا يا عزيزي المشاهد الشرطاوي العراقي، يعني تخيل هيك نجوم راح تلعب بالعراق، يبو شو يصير؟ حوائم ملحمة. طبعا اخوان، هاي مجموعة الشرطة العراقي وهاي مواجهات الشرطة العراقي. جاي يشوفون هاي الاندية راح تواجه الشرطة العراقي بدوري ابطال اسيا للنخبة. يا ساتر على مجموعة الشرطة، مستحيل.